خد يا ابراهيم خد يا عم صور في جنبه بنت لا في جنبه ده غلط الحمد لله عم سعيد قاعد شيء صور بيها عم سعيد مبروك عليك طبعا يا عم سعيد ذكر الباص النهارده وده مش هكسر صديق والله ما كسر صديق كلام احنا عشان بس نبين للناس طرم ارياف والناس كريمه قلنا نهديك هديه حلوه انت مصر كريم ومسعيد خلاص الله يكرمك الله الحمد لله على كل الفوز الف مبروك سقفه يا اولاد سقفه سقفه احنا والله ما كسرتكم كده بس احنا عشان بس نبين للناس ان كرم ارياف والناس كريمه قلنا نهديك هديه حلوه انت مصر كريم ومسعيد خلاص الله يكرمك الله الحمد لله على كل الفوز الف مبروك